السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حنان، دكتور en sciences de gestion من قناة إيكو فاك. اليوم أخوتي الطلبة غادي نشوفوا واحد درس جديد من واحد الموديول جديد اللي سميتو لا ميكرو ايكونومي. هذا الموديول كما شرحت لكم سويت البروغرام اللي قدمت لكم اللي غادي ندرس معكم في الفيديو الأول التوضيحي ديال في القناة. دونك الكور الأول ديال هذا الموديول غادي يكون سميتو متعلق بلو مارشي. دونك نمشيو فين بقاو معنا خوتي. واحد الدرس غادي يكون خفيف بسيط، غادي نشرحوا لكم لي نوسيون اسونسيال اللي تقدروا تعرفوه في هذا لو كور ديال لو مارشي. دونك بسم الله على بركه الله. دابور اخوتي ماذا بكم تعرفوا دابور سي كوا لا ميكرو ايكونومي. تقدروا تلقاو واحد لا كيسيون في ليكزامان ديالكم، اون كيسيون دو كور ديال نص نقطه يقول لكم فيها الاستاذ سي كوا لا ميكرو ايكونومي. انا بالنسبه ليا غتعطيوه لي مو كلي في هاد لا ديفينيسيون غادي تربحوا ديك نص نقطه ولا نقطه. دونك تقدروا تقولوا لي ان اون ايتيمولوجي la microéconomie est relative au mot micros et oikonomia, gestion de la maison. جمعوهم يعطيوك la microéconomie. من بعد تقدروا تقولوا لي أن la microéconomie هي واحد la branche de la science économique qui analyse les phénomènes et les comportements économiques au niveau des agents individuels. فرديا هاد les agents, soit les consommateurs, les entreprises, les ménages, مهم elle analyse donc les comportements individuels ديالهم. هاد les comportements relativement تيكونوا شنو هما l'offre et la demande. إلا بغينا نجمعوا كاع نلخصوهم غادي يكونوا soit des demandeurs هما par exemple les ménages, les consommateurs dans un marché تيطلبوا une certaine quantité de biens et services, ou bien les entreprises ou bien les propriétaires de ressources اللي تيوفريو اللي تيعطيونا واحد une certaine quantité في ان مارشي. ومن بعد هاد لي انتراكسيون ما بين هاد لي دوموندور و لي زوفرور غيعطيونا ان بري ديكيليبر كيما غادي نشوفوا من بعد. دونك روتوني تقدروا تقولوا ان لا ميكرو ايكونومي هي غير لو فيت انك تقولوا سي اون برانش دو لا سيونس ايكونوميك كي ايتودي لي كومبورتمون انديفيدويل دي اجون ايكونوميك راها ربحتي هذيك نص نقطه. دونك ابري ملي عرفنا لا ميكرو ايكونومي في هذا لو كور قلنا ديال لو مارشي غادي نشوفوا معكم دابور اون ميكرو ايكونومي سي كوا لو مارشي. من بعد لا كورب دو دوموند اللي سنسميوها دي، لا كورب دو لوفر اللي سنسميوها او، اي enfin le prix d'équilibre dans un marché en microéconomie. دونك نبداو. Le marché, c'est quoi le marché en microéconomie? Le marché, تقدروا تقولوا أنه c'est le lieu où les acheteurs et les vendeurs interagissent pour échanger des biens, des services. واحد المكان فين les acheteurs اللي باغيين يشريو une quantité de biens et services et les vendeurs يتداخلون بيناتهم باش يعطيونا واحد باش يعطيونا من بعد غنشرح لكم واحد لو بري ديكيليبر. ما علينا لو فيت ان تقولوا ان سي لو ليو où les acheteurs et les vendeurs interagissent pour échanger les biens et services راه كافيه une question de cours. لو مارشي تقدروا ابري ديروا في بالكم ان لو مارشي تصوروه انه il peut être un lieu réel. السوق بحال باغ اكزومبل ديال الخضر والفواكه سي ان ليو ريال، او بيان ان ليو فيرتويال بحال الانترنت. هذا تصوروه عندكم وخليوها ديما غوتوني هاد التصور باش ابري تقدروا تفهموا لي نوسيون اللي غادي تجي ان شاء الله. دونك قلنا لي مارشي فيه دي اشتور اللي سنسميهم دي دوموندور اللي من بعد غادي ندرسوا لا كورب دو دوموند ديالهم اللي تيداخلوا كي انتراجيس مع دي فوندور اللي سنسميهم دي زوفرور، واللي من بعد غادي نشوفوا لا كورب دو لوفر ديالهم. دونك فوالا روتوني نعاود عاوتاني باش اللي تيسمع غير اللي تيسمعني يحفظ معايا الكور ديالو. هاد لي ديفينيسيون بالنسبه ليا مهمين يعرفهم الطالب باش يربح بهم دوك لي كيسيون دو كور اللي تتكون في ليكزامان. لو مارشي قولوا هي لو ليو دو رونكونتر باغ اكزومبل entre les acheteurs et les vendeurs ياك pour échanger des biens et services. هذا بالنسبه ليا كافيه، وانتم ديروا في بالكم ان لو مارشي يقدر يكون ريال ولا فيرتويال. من بعد غادي هنا قلنا لا بريزونطاسيون، قلنا لو مارشي ها هو. من بعد غنشوفوا لا كورب دو دوموند.
La courbe de demande أخوتي سهلة. La courbe de demande mesure la quantité que les gens désirent demander à chaque niveau de prix. La courbe de demande est décroissante. ها هي مبينة هنايا في le graphique. Donc تخيلوا معايا أن un certain prix قلنا il mesure la quantité que les gens désirent demander à un certain niveau de prix. Un prix ديال P1 par exemple, les demandeurs غادي يطلبوا une quantité Q1 اللي صغيرة quand même parce que le prix طالع هنايا طالع. Plus le prix تينقص يولي par exemple يهبط ل P2, la quantité demandée غادي تكون كتيرة. نعطيكم exemple. Par exemple, le prix ديال الطماطم les tomates يكون ب 30 درهم في السوق. Bien sûr 30 درهم غالية ماشي كلشي يقدر يشري 1 كيلو دو طوماط ب 30 درهم. لا كونتيتي غادي تكون ناقصة. Par contre إلا كان لو بري يهبط ديال لي طوماط من 30 درهم ل 3 دراهم باغ اكزومبل يهبط ل بي 2 لا كونتيتي دوموندي في السوق غادي تكون كبيره غتمشي من كيو 1 ل كيو 2 داكشي علاش نقولوا لا كورب دو دوموند دون ان مارشي اي ديكرواسونت راها جو بونس باينه دونك ميزور هاد لا كورب ميزور لا كونتيتي دوموندي شحال بغينا اون فونكسيون ديال لو بري اللي تيكون في السوق هذه هي لا كونتيتي لا كورب دو دوموند. La courbe de l'offre أخوتي تاهي بحال نقولوا le sens inverse. La courbe de l'offre mesure la quantité que les gens désirent offrir à chaque niveau de prix. هنا les offreurs dans un marché بالنسبة par exemple à un certain niveau de prix P1 par exemple تقريبا هنايا يكون واحد 28 درهم ها لا كونتيتي اللي يقدروا ينتجوا لينا لي زونتربريز تقريبا واحد 7.2 par exemple un certain prix initial. Par contre حيت بالنسبه لهم ما مسلكاهمش يزيدوا لو بري ناقص في السوق علاش هما غادي يزيدوا باغ اكزومبل علاش غادي يزيدوا لا كونتيتي ان سيغتان بري كاين اون سيغتان كونتيتي اللي غادي يقدروا ينتجوا. باغ كونطخ الا زاد لو بري ديال سو بيان باغ اكزومبل ديال اي حاجه ان بيان زاد طلع في السوق من بي 1 داز ل بي 2 بيان سور غادي لونتربريز غادي تبان لها اون سيغتان مارج ديال الربح دونك غادي تطلع لا كونتيتي ديالها غتمشي من كيو 1 تولي ل كيو 2. هذه هي لا كورب دو لوفر. دونك لا كورب دو لوفر نعاود نقولوا هي il mesure la quantité que les gens offrent dans un marché à chaque niveau de prix. Un prix P1 كانت la quantité Q1 ناقصه شويه حيت لو بري كان نازل مي الا طلع البي 2 غادي تكون لا كونتيتي كبيره شويه حيت لو بري طلع في السوق دونك لوفر غادي يكون عنده واحد ان سيغتان مارج ديال الربح وعنده من الاحسن لانه يزيد يبرودوي في هذا لو مارشي. دونك هذه هي لا كورب دو لوفر. ندوزو من بعد لو بري ديكيليبر. لو بري ديكيليبر هي خوتي le prix qui est déterminé par l'intersection entre les courbes de l'offre et de la demande. كما شرحنا لكم la demande elle est décroissante, la courbe de l'offre elle est croissante. تقدروا تلقاو غادي يقدروا يقولوا لكم الاساتذه ديالكم ان لا كورب دو لوفر من بعد اون ريبريزونطاسيون غتلقاوها ا كورت تيرم تتكون ا كورت تيرم فيرتيكال ماشي تتكون كرواسون تتكون فيرتيكال. ça veut dire à court terme راه نقدروا نقولوا علاش تكون فيرتيكال حيت تكون لا كونتيتي اوفرت ا كورت تيرم بالنسبه لي زوفرور لي زونتربريز اي لي فيكس quel que soit le prix غير à court terme mais à long terme تتكون croissante une fois تزاد le prix une fois تزاد la quantité offerte. دونك هذه ديرها entre parenthèses باش ما تدوخوش في لي ريبريزونطاسيون غرافيك تقدروا تلقاوها فيرتيكال مي انا فضلت نديرها بهاد النوع هذا croissante باش تعرفوا الانتراكسيون كمرحله اولى من بعد غادي نقدروا نعاودوا نبينوها فيرتيكال. دونك ما علينا je pense مسألة واضحة غير هنا retenez que le prix d'équilibre هو l'interaction هو l'intersection entre هاد les courbes ديال la demande et de l'offre تعطونا في un marché un prix بين جمع
relatif à l'intersection entre la demande et l'offre et le prix équivalent à une certaine quantité d'équilibre. Donc le prix d'équilibre a une certaine quantité d'équilibre. غادي تلقاو في les cours ديالكم في les questions من بعد غادي نشوفوا في les exercices تعطيوكم une fonction par exemple ديال la demande ou une fonction ديال l'offre. Par exemple une fonction de la demande 5x plus par exemple 10 ou 2y par exemple plus 3 وتيقولوا لكم هذه زعما لا كورب دو لوفر وتيقولوا لكم ديتيرميني لو بري ديكيليبر نتوما غتشدوا ديك لا فونكسيون ديال لا دوموند ديروها ايغال زعما تقابلوها مع لا فونكسيون ديال لوفر ديال لوفر دونك ومن بعد غادي تجبدوا باردون انا قلت 5 y زعما في لا فونكسيون ديال لوفر مي هما تيعطوكم في لي زيكزيرسيس انه عندكم غير واحد المجهول واحد x واحد تيعطوكم لا فونكسيون دو لا دوموند باغ اكزومبل 5x بلس 3 لا فونكسيون ديال لوفر 3x موان 2 باغ اكزومبل وتيقول لكم ديتيرميني لو بري ديكيليبر دونك تيكون غير مجهول واحد x هو هذاك لو بري غتقابلوا لا فونكسيون دو لوفر مع la fonction demande وغادي تخرجوا تغولفيو داك لو بري x هذاك x غادي يكون هو لو بري ديكيليبر هما اللي غادي تقولوها لي تقولون فوالا لو بري ديكيليبر هو قدا وقدا دونك جو بونس واضحه لو بري ديكيليبر نعاود نقولها لكم et le prix qui est déterminé par l'intersection entre les courbes de l'offre et de la demande dans un marché. من بعد هنا في لا فان دو كور بغيتكم تعرفوا دابور كيلكو نوسيون اللي غادي نخدموا فيهم في لي كور الماجيين لا نوسيون باغ اكزومبل اللي خصكم تعرفوها وتقدر تكون سوجي دو كيسيون دو كور في ليكزامان. اول حاجه بغيتكم تعرفوا هو لو بري دو ريزيرف. لو بري دو ريزيرف يقدروا يسولكم الاستاذ شنو هو لو بري دو ريزيرف. لو بري دو ريزيرف سهله غادي تقولوا لي سي لو بري ماكسيموم qu'une personne accepte de payer pour acheter un bien. هو لو بري باغ اكزومبل واحد عنده واحد 100 درهم في جيبو غادي يمشي للسوق غادي يساوم باغ اكزومبل غيساوم واحد ان بيان باغ اكزومبل نقولوا كيلو د بانان باغ اكزومبل 1 كيلو د بانان غادي يلقى انه لو كيلو د بانان راه تيدير 120 درهم الكيلو هو يلا عنده 100 درهم غادي يقول داك لو فوندور انا ما نقدرش نفوت 100 درهم ديالي هي اللي نقدر نوصل في هذا الكيلو د بانانا عطيتكم غير مثال دونك فوالا دونك لو ماكسيموم ديال البودجي ديال لا بيرسون اللي يقدر يخلص في ان بيان ou un service. Donc retenez هو le prix maximum qu'une personne accepte de payer pour acheter un bien. راه la définition واضحه وزوينه وبسيطه. Autre chose بغيتكم تعرفوا غنخدموا فيهم في لو كور الماجي هي la statistique comparative. C'est quoi la statistique comparative? هي l'étude des variations du prix et de la quantité d'équilibre suite à une modification des conditions initiales. هاد التغيرات ديال les conditions initiales dans un marché عطيتكم par exemple هنا في le graphique la fonction de la demande كانت D1 décroissante كانت initialement كانت في un certain niveau طلعت un certain niveau D2 donc les prix غادي يتبدلوا les quantités غادي يتبدلوا voilà هذه donc الا بغيتو تقولوا هي la statistique comparative غادي نشوفوا on va comparer les variations et ainsi de suite دونك عطيتكم المثال الاول المثال الثاني هنا عطيتكم ليكزامبل ديال عاوتاني لا فونكسيون ديال دي 1 ديال لا دوموند بلوتو دون ان مارشي هبطات ماشي طلعت هبطات بالعكس و اون انترسيكسيون افيك لا فونكسيون دو لوفر اللي قلت لكم هنا فيرتيكال دونك بيان سور اوتوماتيكمون لي بري و لي كونتيتي ديكيليبر دون ان مارشي غادي يتبدلوا Donc, il y a l'objet de la statistique comparative. Il y a l'étude des variations du prix et de la quantité d'équilibre suite à des modifications initiales, à des modifications des conditions initiales dans un marché. Donc, هذا ما كان اخوتي عرفنا c'est quoi le marché عرفنا c'est quoi la courbe de demande dans un marché la courbe de l'offre le prix d'équilibre كيفاش نحدوه نشدو la fonction de la demande اللي تكون فيها مجهول x ou la fonction de y ونقابلوهم ونغولفيو داك لو x هو اللي غادي يكون le prix d'équilibre et من بعد عطيتكم quelques lexiques à retenir quelques concepts à retenir عطيتكم c'est quoi le prix de réserve
تعرف هو قلنا le prix maximum qu'un demandeur qu'un acheteur peut payer pour obtenir هاد le bien ou la statistique descriptive هي la statistique qui étudie هاد les variations ديال les prix et de la quantité d'équilibre suite à des modifications des conditions initiales dans un marché en microéconomie. دونك هذا ما كان اخوتي، نتمنى تكون عجبكم الكور الاول في لا ميكرو ايكونومي. انتظرونا في لي كور الماجيين ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بلي لايك وبسبسكرايب في القناه وتبارطاجيوه وتفعلوا الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.